أسعد الله مساءكم بكل خير، وأهلا ومرحبا بكم متابعينا الكرام. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. ونعتذر عن الابتعاد عن القناة بحكم الظروف الشخصية التي جعلتنا نبتعد بعض الشيء عن القناة، لكن اليوم نعود إليكم من بوابة الجيش الملكي بفوزها على الاتحاد الليبي في كأس الملك سلمان لكأس العربية. فتغلب فريق الجيش مشاهدينا الكرام لكرة القدم برباعية ل1 على حساب نظيره الاتحاد الليبي في مباراة ذهاب الدور الأول من بطولة كأس الملك سلمان للأندية التي جمعت بينهما مساء اليوم الأربعاء بالرباط. وبدأت عناصر الفريق المغربي أطوار المواجهة بشكل جيد من خلال بسط السيطرة منذ الدقائق الأولى وتمكنهم من إحراز هدف مبكر في حدود الدقيقة 15 عن طريق اللاعب مصطفى سعد. ومع مرور دقائق الشوط الأول اقترب الجيش الملكي من تعزيز النتيجة بهدف ثاني عبر العديد من الكرات الهجومية التي كانت تنقصها اللمسة الأخيرة لتنهي صافرة الحكم المصري تفاصيل الجولة الأولى بتقدم الجيش الملكي بهدف نظيف. وفي أطوار الجولة الثانية عاد الجيش الملك ليهز الشباك بحدود الدقيقة 51 عن طريق اللاعب آدم النفاجي قبل أن يضيف رفيقه جوزيف غيدي الهدف الثالث في حدود الدقيقة 61. وفي حدود الدقيقة 77 تمكن الاتحاد الليبي من الوصول إلى شباك الجيش الملكي عن طريق اللاعب معاذ عيسى محرزا بذلك هدف تقليص النتيجة لفريقه قبل أن يسجل أحمد حمودان الهدف الرابع للفريق المغربي الجيش الملكي بحدود الدقيقة 82 لتنتهي المواجهة بفوز الجيش الملكي برباعية ل1. كما هنا مشاهدينا الكرام نتمنى التوفيق لجل الأندية الوطنية. دمتم في رعاية الله وإلى اللقاء. طبعا لا تنسوا الضغط على الاشتراك